واه شتا بدات كتنقط. شو على جوج تبارك الله كي داير. شو السلام عليكم. غادي نطلع لهاد الجبل هذا وغادي نبات فيه ليله كامله ان شاء الله. غنفطر تما. ضربت واحد المسافه عاد بديت كنصور من الفيلاج. عطا الله الجبال هناك اللهم بارك. مازال طالع. الزعترة موجودة هنايا، ريحتها كتعطي مع دابا يلاه صبات الشتا ريحتها مجهدة اللهم بارك. هي هادي هادشي كامل اللي كتشوفو غير زعترة كلشي. القباب كتميز بالجبال ديالها والطبيعة، فيما مشيتي كاينين الجبال وفيما مشيتي كاينه الطبيعة، خصوصا من بعد هاد الامطار الحمد لله اللي طاحت. الطبيعة زوينة بزاف. عرفتي الريح هنايا ولا ما يمكنش، كل ما كتطلع كل ما الريح كيتزاد. واحد الدار بسم الله. هنا فين غنبات؟ يا سلام. بس هي ولا المهم خصني دابا العواد، نجمع العواد باش غنلقى باش غنشعل العافية. غنشوف دابا ما بان ليا والو هنايا صراحة. حتى البوطة ما جبتهاش، البوطة غاز نقلب وصافي. شوية من هنا شوية من هنا ديبانيو. لقيت واحد هنا يابس. خصك غير تقلب، رزقك راه كاين، خصك غير تقلب عليه. هذه هي الحصيلة، مازال عندي شوية ليه. مكاينش العواد في هاد الجبل هذا، ما كاينينش العواد والو، بزز باش لقيت هاد الشوية. المهم نديبانيو.
عولت انا حسابي غيكون العود موجود، لكن والو بالعكس. خروج. غادي نشعل العافية باش غادي نطيب العشاء ونتعشى ان شاء الله. اول عشاء كيوجد واش غادي نتعشى ان شاء الله. الخيمة هنايا صافي. العشاء الخوت وجد، دابا غادي نتعشى ان شاء الله.
تكون الشتا كطيح واخيلا، يمكن الشتا حيت حسيت الضبابة. راه طاحت الشتا بعدا، راه طاحت. الشتا البارح، الشتا والريح. يلا دابا كيود الفجر. مازال ما صباح الصباح الضبابة. صباح الخير الخوت، صباح الحال على الضبابة. اللهم بارك. شوف شو على جو كي داير، الله يلا جمال. شو على جو تبارك الله كي داير. شوف تبارك الله. صافي غادي نجمع لاطونج وغادي نتحرك فحالي. مازال الشتا كطيح، والله الا مازالو. الغابة كيفاش دايرة، شوف. واه الشتا بدات كتنقط.